عرفت بيك. لسه كارم. كارم، انا شايفك بتلحم الاكسدام بطريقه مختلفه. يعني انا بشوف الناس في العاده بيلحموا بالدبابيس وبالسلك. لا يا باشا مفيش الكلام ده. الاكسدام بيتلحم بنفس خامة الاكسدام. ده هوا سخن. ده هوا سخن. وبعد كده فلتر. من غير تدخل نار خالص. مفيش اي نار بيخش خلاص. بس هو سخان. سخان. زي سخان. بس بيتلحم بنفس خامة الاكسدام. نفس خامة الاكسدام. دي يا جدعان خامة طرية. نفس خامة الاكسدام، مالهاش دعوة علاقة بقى. كأنك بتلعب فرد الكاوتش يعني. بالظبط كده. حتى عشان يبقى مرن ما يتكسرش تاني. بالظبط، حتى لو اتكسر يتعاد. لكن لو اتعمل بسلك والكلام ده اكيد لو اتكسر بيتبهدل شويه. السلك بيطلع منه. طب وانت بعد الكاوتش هتستخدم ايه تاني؟ استخدم حاجه اسمها صاروخ. صنفر الزيادات قصدك؟ تمام. زيادات وبنجلة. والجلة. بالظبط كده. وهتعمله بره وجوه ولا بيبقى من بره ومن جوه؟ عشان الشهوق اللي يمين وشمال. يعني مش هستخدم المعجون عشان تبان الشهوق. لا المعجون ده يا باشا ده بتاع البوياجي. ده البوياجي يغطي بيه في الاخر مثلا. بالظبط. لكن انت اكنك طريت الخامه وبتسيبها. برجع كل حاجه تاني زي ما كانت. بس نوع الخامه ايه؟ نوع الخامه. طيب الاكسدامات الحديثه بتاعت العربيات اللي هي ارق شويه من الخامه دي، يعني الاكسدام ده تقيل شويه. ده يا باشا موديل التسعينات. ده التسعينات. بتتكلم في حاجه موديل السنه والكلام دوت. بيبقى ارق شويه فبيبقى اسهل معاك في الشغل صح؟ تمام. هو كلها شغل، كلها شقه. على الاقل لما بشتغل في موديل السنه دوت بيتعبني اكتر كمان. موديل السنه يتعبك اكتر؟ في زبائن ما بتحبش اللي هو يرش. تمام. انا بلحم من جوه بس. وبحافظ على شكل الاكسدام من بره. بس الله ينور يا صنع. وعليك يا حبيب قلبي.